أهلا بكم. هل تشخرون؟ الشخير ذلك الصوت الخشن الذي يحدث عند الكثير من الأشخاص أثناء النوم. قد يكون مزعجا لمن يسمعه، لكنه قد يكون مشكلة مزمنة عند البعض، وقد يشير أحيانا إلى الإصابة بحالة طبية تزيد خطورتها عند اجتماع بعض العوامل. فما الذي يحدث عند الشخير؟ ما أسبابه؟ متى يستدعي الشخير زيارة الطبيب؟ هذا ما سنناقشه مع استشاري جراحة الأنف والأذن والحنجرة بروفيسور دكتور مهند القضاء. أهلا وسهلا فيك دكتور، نورتنا. تسلمي، صباح الخير لك. صباح الورد. دكتور، مين بشخر أكثر، الرجال ولا النساء؟ بالحقيقة الرجال بيشخروا أكثر من النساء، ولكن المضاعفات عند النساء بتكون أخطر من الرجال. دايما إحنا حمالين الأسايا يا طبعا. دكتور. طيب، في ناس ممكن يشخروا هم ما بيعرفوا؟ يعني هو الأغلبية بيشخر هو ما بيعرف، لأنه الشخير يعني هو صوت يصدر من الجهاز التنفسي، بالتحديد الجهاز التنفسي العلوي أثناء النوم. أوكي. فهو بيختلف عن الأصوات الإضافية الأخرى من الجهاز التنفسي، لانه هو بالتحديد يصدر اثناء النوم، واثناء النوم احنا ما بنعرف انه بنكون نشخر ولا ما بنشخر. هاي دعوة من الدكتور انه لما شركائكم يحكوا لكم انكم بتشخروا لا تعاندوا، صح. خلص طبعا. اغلبنا بنشخر. كيف بدنا نعرف شو هو التفسير العلمي للشخير؟ يعني التفسير العلمي للشخير بيحدث نتيجه انسداد في مجاري التنفسيه العلويه. المجاري التنفسيه العلويه بتقدر تتخيليها كانها تيوب او انبوب، هذا الانبوب محاط بتشوز او انسجه حواليه. لما ناخذ النفس احنا بنخلق ضغط سلبي داخل الصدر حتى يقدر يسحب النفس، ولما نطلع بنسوي ضغط ايجابي حتى يطلع الهواء من الرئه. فاذا الضغط داخل هذا الانبوب قل او ضغط عليه من جهه اخرى بسكر، ونتيجه لذلك خلال الهواء خروجه او دخوله بصير يطلع الصوت الشخير. طب دكتور، اللي شرحته بيعني انها حالة مرضية، يعني هو شيء غير طبيعي. هل من الممكن انه احيانا الشخير يكون شيء طبيعي واحيانا يكون حالة مرضية، ولا هو دائما حالة مرضية؟ يعني شوفي، الشخير مش هو الشخير اللي احنا كأطباء ما يقلقنا من الناحية الطبية. يعني الشخير هو أقل شيء في طيف مشاكل النوم، فيه مشاكل طبية. يعني الشخير بحد ذاته بس كشخير هو مشكلة أكثر اجتماعية إذا لم يتصاحب. اجتماعية. نعم، اجتماعية، يعني انه صعب الانسان ينام بجنبك، صعب كذا اذا كان الشخير بس شخير. احنا اللي يقلقنا في الشخير انه بالغالب بيكون متزامن مع انقطاع النفس اثناء النوم، وهذا هو المرض الخطير اللي احنا كاطباء بنخاف منه ونخشى منه. فاذا المريض بشخر وما عنده انقطاع نفس او انقطاع النفس اثناء النوم مرحله بسيطه، يعني بنحكي عن اقل من 5 مرات بكل ساعه، هذا بنقدر نحكي اوكي هاي ظاهره صحيه مش طبيعيه، ولكنها لم تصل الى درجه تقلق الاطباء ونحكي عنها ظاهره مرضيه. بينما اذا كان الشخير مصاحب لانقطاع النفس اثناء النوم، هنا لا، بنحكي عن مرض خطير، ومرض له مضاعفاته ومضاعفاته الشديده سواء على الاطفال او البالغين. كلامك دكتور بدفعنا نسأل شو أسبابه، يعني شو هي الأمراض المرتبطة بأنه الإنسان يكون بشخر من الأبسط منها إلى الأصعب أو الأخطر؟ اوكي، يعني شوفي، في اسباب بنحكي اسباب عامه واسباب محدده بالمناطق التشريحيه. الاسباب العامه العمر، احنا كلياتنا لما نكبر في العمر نسبه الناس اللي بيشخروا تزداد. يعني اذا بتحكي فوق ال50 سنه، لو سوينا دراسه فوق ال50 سنه تقريبا 40% من الناس هم بيشخروا فوق العمر ال50 سنه، لأنه العضلات والمحيطة في مجاري التنفسية العلوية تترهل، ولذلك بصير انك قدرة الإنسان على أنه يفتح هذا التيوب أقل. في أسباب أخرى زي مثلا البدانة، شرب المشروبات الكحولية، أخذ الأدوية المهدئة. هاي بنحكي أسباب عامة. الأسباب الخاصة في التشريحية بصير بدنا نحكي حسب منطقة الإنغلاق. يعني أي مشاكل في الأنف، أي مشاكل في البلعوم الأنفي، أي مشاكل في البلعوم الفموي، أو مشاكل في الحنجرة أو البلعوم الحنجري، أي مشاكل في هاي المناطق التشريحية عاملة انسداد قد تؤدي إلى الشخير.
دكتور، في مضاعفات للشخير وفي مضاعفات خطيرة للشخير؟ اكيد، اكيد. يعني زي ما حكيت لك، اذا الشخير تزامن مع انقطاع النفس النفس. النومي، احنا بنحكي عن مضاعفات خطيره جدا. من هاي المضاعفات انه اول شيء مشاكل في التركيز، ومشاكل في التحصيل الاكاديمي والتحصيل الوظيفي، لانه هذول المرضى ما بيدخلوا في مرحله من النوم العميق. يعني هدول المرضى حتى لو انهم بيناموا فترات طويله، ولكن ما بيدخلوا في المرحله النوم العميق اللي بيحتاجها الانسان حتى يعيد تكوين الرسائل الخاصه الموجوده في دماغ الانسان وفي جسم الانسان. فهدول المرضى زي ما حكيت لك بيكون في عندهم مشاكل في التركيز. هدول المرضى بيكون في عندهم صعوبه انه يضلوا متابع في موضوع معين، فعندهم خطوره جدا انه ممكن ينام. يعني هذا المريض مثلا اذا اللي بيشخر ممكن يوقف على اشاره ضوئيه وينام. صحيح. ممكن هو بسوق مثلا اذا انه كان او يستخدم اله حاده، ممكن اذا شوي ما ركز ممكن طوال يخفى. أوه. ومن المشاكل، هاي المشاكل الآنية، من المشاكل اللي طويلة المدى اللي هي حدوث الجلطات على الدماغ وعلى القلب. بالإضافة إلى أنه متلازمة قطاع النفس والشخير مقترنة أيضا في مشاكل الضغط ومقاومة الأنسولين والميتابوليك ديس اوردر، مشاكل الاستقطاب بشكل عام. دكتور، متى لازم نروح على الدكتور نراجع؟ هل لازم نوصل لمرحلة انقطاع النفس بالنوم، خاصة عند الأطفال؟ اليوم الأطفال ممكن كمان يكون عندهم شخير، وممكن ما يعرفوا يعبروا بالطريقة الأمثل أو ما ينتبهوا، لكن الأهالي لما بصير عند أطفالهم شخير لازم مباشر يروحوا للدكتور، ولا بس إذا حسوا إنه الشخير عمل لهم انقطاع نفس أو مراحل شخير يعني صعبة؟ صحيح، زي ما حكيت لك، احنا الشخير هي ظاهره غير صحيه. يعني اذا الانسان بشخر اذا في مشكله في عنده. ولكن اذا عند الاطفال المشكله اصعب. ليش؟ لانه الاطفال بتعرفي هو بده يدخل المدرسه، بده يكون لغه، بده يكون مهارات. هاي قدرتهم على تكوين هاي الشغلات بتكون اضعف بكثير عند الاطفال اللي بيشخروا من الاطفال العاديين. اذا الشخير كان بشكل مستمر اكثر من 3 مرات في الاسبوع لمده اكثر من شهر، اي مريض لازم يتابع، يراجع طبيب انف واذن وحنجره حتى يتم تقييمه بطريقه صحيه وطبيه صحيحه. دكتور، بشكل سريع الفحوصات اللي بتعملوها؟ يعني اول شيء احنا نبدا باخذ السيره المرضيه بالتحديد مشان نشوف هاي الاسباب اللي حكيت لك عنها، ومشان توجهنا للسيره المرضيه لوين ممكن يكون المشكله في اسباب الشخير. بعدين بنعمل تنظير للانف، تنظير للحنجره، مشان نشوف اذا في اي انسداد، واذا كان في انسداد شو السبب الانسداد. وفي حل بالاخر بيكون؟ اكيد. وبعديها بنعمل، قد نضطر نعمل فحص النوم مشان نعرف اوكي. بالضبط هل الشخير مقترن في انقطاع النفس ولا لا. والحل ده غالبا في حل. يعني ما نفقد الامل، اللي بشخر اصبروا على شركائكم تنحل ان شاء الله. شكرا جزيلا لك استشاري جراحه الانف والاذن والحنجره بروفيسور مهند القضاء، بتمنى لك يوم رائع تسلم. ونوم مريح بدون شخير. جميعا ان يعطيك شاء الله. العافيه. شكرا.